السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بمتابعينا الكرام في فيديو جديد من فيديوهات الدعم والتقوية الخاصة باللغة الفرنسية مستوى أولى باك جميع الشعب. إذا كنا شفنا الحصة اللي فاتت لافيش ديال ليكتور ديال لا بواط ا ميرفاي. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نحاولوا نتعرفوا على لو شيما ناراتيف ديال لو رومون ديالنا. إذا قبل ما نطرقوا لو شيما ناراتيف ديال لو رومون غادي نحاولوا نعطيو واحد التعريف بسيط ديال لو شيما ناراتيف. إذا شنو هو لو شيما ناراتيف؟ لو شيما ناراتيف. دونك لو شيما ناراتيف هي عبارة عن ماذا؟ سي اون ستركتور. صافي سي اون ستركتور. ديجا فهمتوما ملي كنكونو نهضرو على شيما ناراتيف كنهضرو على واحد لا ستركتور، بنية سوا ديزون، بنية ديال الرومون، البنية ديال القصة، البنية ديال شي رواية. صافي كل رواية كل قصة كيف ما بغات تكون عندها واحد البنية، واحد لا ستركتور، واحد الهيئة. صافي هاد الهيئة خاصها تحترم 5 ديال الشروط. الشرط الأول كتكون عندنا سكون أبيل لا سيتوياسيون إنيسيال، وكاين اللي كيسميها كذلك لانسيبيد. دونك اول مرحله كتكون عندي في الشيما نيجاتيف كتكون عندي لا سيتوياسيون انيسيال، وكاين اللي كيسميها كذلك لانسيبيد. هاد لا سيتوياسيون انيسيال شنو كيكون عندي ولا شنو هي لا سيتوياسيون انيسيال؟ سي لو ديبي بصفه عامه، سي لو ديبي دو ريسي، ديبي du récit ou du roman. في هذه الحالة حنا عندنا رومون، سي لو ديبي دو رومون، هي البداية ديال القصة ديالنا، البداية ديال الرواية ديالنا. باش il se caractérise par le calme plus l'équilibre. كيكون عندي الهدوء في الحالة البدئية، كيكون عندي الهدوء وكيكون عندي التوازن. صافا في هاد ليطا انيسيال شنو كنديرو؟ كنقدمو لي بيرسوناج. Ça va, personnage, présentation des personnages, lieux et ainsi de suite. كنقدموا الشخصيات، المكان، الزمان وزيدو زيدو زيد. صافا هذه هي ليطا انيسيال، وكاين اللي كيسميها كذلك سيتوياسيون انيسيال، وكاين اللي كيسميها لانسيبيد. من بعد لا سيتوياسيون انيسيال كيجي لنا الحدث المحرك اللي كنسميوه élément perturbateur. وكاين اللي كيسميه كذلك ديكلونجور. صافي élément perturbateur وكاين اللي كيسميه ديكلونجور. شنو هو هذا l'élément perturbateur؟ سي l'élément qui brise داك لو كالم، هو الحدث اللي كيهرس ليا هاد لو كالم، ما كيبقاش عندي لو كالم. الحاله البدئيه فيها لو كالم، ملي كندوزو ليليمون بيرتورباتور هذاك لو كالم ما تيبقاش. صافا دونك كنقولوا سي ليليمون ولا سي ليفينمون سوا ديزون، اليمون ولا ايفينمون، الحدث كي موديفي لا سيتياسيون initial. صافا هو الحدث اللي تيهرس ليا هذيك لا سيتوياسيون انيسيال، الحدث اللي كيهرس ليا داك لوكال وتيهرس ليا هذاك ليكيليبر اللي كان عندي في الحاله البدئيه. صافي هادشي اللي عندنا هنايا ان شاء الله غادي نحاولوا نطبقوه على لو رومون ديالنا اللي هي لا بواط ا ميرفاي. ها لي ليمون بيرتورباتور كندوزو موراها دي بيريبيتي. دي بيريبيتي شكون هما دي بيريبيتي؟ غنديرو هنا واحد اس حيت كيكونوا الاكثر. دي بيريبيتي كتعريف كاين اللي كيسميهم كذلك لو ديرولمون. صافا بصفه عامه سو سون لي زاكسيون qui suivent l'élément perturbateur, qui suivent l'élément غادي نكملها
perturbateurs. الأحداث صافي الأحداث دي بيريبيتي هما الأحداث اللي تيتبعوا لنا ليليمون بيرتورباتور. كتجينا مور هاد لي بيريبيتي عندنا لو دينومون. هاد لو دينومون كاين اللي كيسميه كذلك ليليمون دو ريزولوسيون. مهم كاين اللي كيسميه اليمون دو ريزولوسيون، كاين اللي كيسميه دينومون. لو دينومون نقدروا نسميوه بالعربيه هو فك العقده تقريبا. صافا لو دينومون نقدروا نقولوا بالعربيه هي فك العقده. صافي هادشي قلت لكم حنا غادي نحاولوا نطبقوه بلاتي في لابواط ميرفاي وغادي تجيكم اسهل في الفهم. دابا غير كنعطيكم التعريف ديال لو شيما ناراتيف بلاتي من ندوزو لابواط ميرفاي ديالنا ونطبقوا هادشي غادي يجيكم ان شاء الله بزاف. دونك عندنا قلنا ليليمون دو ريزولوسيون ولا دو ريزولوسيون، وكاين اللي كيسميه كذلك لو دينومون. نقدروا نقولوا سي لا كلي دو ريسي. لا كلي الساروت المفتاح. لا كلي كاين اللي كيكتبها ب اكسون، كاين اللي كيكتبها ب اف على حسب لحقاش كيف المهم نفس المعنى. لا كلي دو رومون ولا دو ريسي. صافي دونك هاد لا كلي دو رومون نقدروا نقولوا كي ميت فان. Ça va, c'est la clé du roman qui met fin aux actions. هي اللي كدير ليا النهايه ديال لي بيريبيتي. صافا هي اللي كتحبس ليا لي بيريبيتي. وكندوزو لاخر مرحله كنسميوها سي لا سيتياسيون فينال. سيتياسيون فينال اخر مرحله سي لا سيتياسيون فينال. هاد لا سيتياسيون فينال شنو تيكون عندي؟ كيكون عندي لو روتور او كالم دو ليتا انيسيال. كيكون عندي هنايا لو روتور او كالم، الرجوع الى الحاله البدئيه، الرجوع الى الكالم، الرجوع للهدوء اللي كان عندي في الحاله البدئيه. دونك هذه هي الشيما ناراتيف ديال اي رومون. صافي الشيما ناراتيف ديال لي رومون اغلبيه تاع لي رومون كيحترموا هاد الشيما ناراتيف اللي كاين هنايا. اغلبيه كنقولوا الاغلبيه لحقاش كاينين لي رومون اللي ما كتكونش عندنا لا سيتياسيون انيسيال غادي نشوفوها هي الحاله ديال لو ديرني جو دان كونداني. هذه كتسمى ايميدياريز. ما كتبديناش بسيتياسيون انيسيال، كنمشيو ديريكت لي بيريبيتي. سي بون فوالا. من بعد ما شفنا التعريف ديال لو شيما ناراتيف، دابا غادي نديرو التطبيق نتاع دوك التعاريف اللي شفنا قبيله على لا بواط ميرفاي ديالنا. سي بون دونك لا سيتياسيون انيسيال. دونك شنو هي لا سيتياسيون انيسيال؟ لا سيتياسيون انيسيال اللي قلنا كتميز بلو كالم اي ليكيليبر. هاد لا سيتياسيون انيسيال كتختلف من غومون لاخر. تقدر تكون طويله بزاف وتقدر تكون قصيره وتقدر كاع ما تكونش. كما قلنا في لو ديرني جور دان كونداني لا سيتياسيون انيسيال ما كايناش. صافي دونك حنا غادي نشوفوا ان في لابواطا ميرفاي لا سيتياسيون انيسيال طويله. شحال شاده ليا من شابيتر 1 حتى لشابيتر 8. صافي لا سيتياسيون انيسيال في لابواطا ميرفاي شاده ليا من شابيتر 1 حتى لشابيتر 8. من شابيتر 1 حتى لشابيتر 8 عندي غير لو كالم اي ليكيليبر. لو بيرسوناج برينسيبال اللي هو سيدي محمد كيس كيل في il nous décrit le lieu. ça va les personnages et ainsi de suite. Donc la situation initiale, le narrateur personnage vit اللي هو سيدي محمد vit يعيش avec ses parents مع الاباء ديالو. rien ne perturbe sa vie heureuse. حتى حاجه ما كتغير هذيك الحياه السعيده اللي كنعيشها. cette phase هذه المرحله ديال السعاده وديال لا فيليسيت occupe une place importante dans le récit. شاده في لو ريسي بزاف. شحال من chapitre 1 jusqu'au chapitre 8. l'ampleur de cette étape traduit. قال لك الكبر ديال هذه المرحله كيس كيترادوي كتدل على اش؟ كتدل على لا فيليسيت، كتدل على السعاده dans laquelle باني لو بيتي انفون. السعاده اللي كنعيش فيها الطفل الصغير، كنعيش واحد الحياه زوينه حتى حاجه ما كان كيفكر فيها. بلونجي دون ان موند ميرفيو، كنعيش في واحد العالم ميرفيو عجيب. ليليمون بيرتورباتور، اذا شكون هو اللي غادي يهرس لنا هاد لا فيليسيت اللي كنعيش فيها سيدي محمد؟ سو كي تروبل سيت فيليسيتي اللي غير هاد الحياه السعيده ديال سيدي محمد، سي لا روين دو بير، هي الزلط ديال الاب كما شفنا في لافيش ديال ليكتور. كي ا بيردو سون كابيتال، اللي فقد الفلوس ديالو.
il a perdu l'argent. دوك الفلوس اللي كانوا عنده فين فقدهم؟ وسوق دي زونشير دو حايك، فقدهم في السوق ديال الحي. كي صرات له حتى فقدهم غادي نشوفوا علاش فقدهم واش كان ماشي يدير في السوق ديال الحي. لي بيريبيتي من بعد ما فقد قلنا الاب الفلوس ديالو غادي يكونوا احداث، ما يمكنش غادي يبقى مكمش هو كيتسنى. دونك شنو كان كيدير لو بير ولا لو فواياج دو بير على كومباني؟ الاب باش يجمع شويه ديال الفلوس اضطر انه يمشي يخدم في لا كومباني. دونك لو فواياج دو بير على كومباني و il exerce le travail de moissonneur. هنا ردوا البال ضروري تكونوا عارفين شنو هي المهنه الجديده ديالو. قلنا المهنه القديمه ديال تاع المعلم عبد السلام قلنا سي ان تيزيرون. هنا غادي يمشي يخدم كوميتون ا موissonneur، غادي يخدم في الحصاده، غادي يخدم حصاد. علاش؟ afin de pouvoir amasser l'argent، باش يلم الفلوس nécessaire pour se rétablir dans son atelier، باش يعاود يرد هذيك لاتولي ديالو، لحقاش اون فوا ضاعوا مشاو ليه الفلوس كاملين لاتولي ديالو بقات حابسه. دونك باش يعاود ديك لاتولي ديالو تعاود تخدم اضطر انه يسافر يخدم في لا كومباني دون لي زونفيرون دو فاز. فاش غادي يخدم في الحصاده؟ علاش في الحصاده بالضبط؟ حيت في الشابيتر 8 و 9 قلنا كان دخل الصيف، وفي الصيف المهنه الوحيده اللي كاينه هي الحصاده. Donc le congé accordé au petit qui ne va pas à l'école. سيدي محمد غادي نشوفوا انه من بعد ما مشى الاب ديالو لا كومباني بقى غير هو والام ديالو، غادي يجلس مع مو في الدار، ما غاديش يبقى يمشي ليكول، ما غاديش يبقى يمشي للمسجد يحفظ القران. صافي. علاش؟ غادي نشوفوا في واحد الامتحان، حيت قالت له مو كانت كتحس بالوحدانيه والابن ديالها كذلك كان باقي مريض، كان مازال ما شدش راسو مزيان. دونك ne va pas à l'école coranique à cause de sa faiblesse، حيت كان عيان. La tristesse de la mère، الأم الحزن ديالها qui se rend au mausolée et consulte les voyantes. الأم حزنات بداك الغياب ديال الأب ديالها، ديال الزوج ديالها باردون، وبالمرض ديال الابن ديالها اضطرت أنها شنو دير؟ il se rend au mausolée، بقات كتمشي للأضرحة et consulte les voyants، وبقات كتمشي كذلك عند الشوافة. وغادي نشوفوا واحد شكون هو هذا الشواف اللي هو سيد العرافي. لو دينومون شنو هي الفك العقدة؟ هادو هما الأحداث اللي وقعوا من بعد لو فواياج دو بير. لو دينومون سي لو روتور دو بير. شنو هي فك العقده؟ هو الرجوع ديال الاب من لا كومباني. صافي مشى خدم داك الشهر اللي خدمو تما في لا كومباني، كمل ورجع. الشابيتر 10 11 12. في الشابيتر 12 فاش رجع لنا الاب من لا كومباني. لا سيتوياسيون فينال سي لو روتور دو ليكيليبر، كما قلنا قبيله الرجوع الى الحاله البدئيه. شنو كان هذاك الحاله البدئيه؟ سي لو بونور. غادي نشوفوا ان سيدي محمد كان كيضحك وعاجبو الحال، وقال لنا واحد الجمله باللي الام ديالو الضحكه ديالها كان دايره بحال شي بنيه صغيره. La réouverture par le petit de sa boîte à merveilles. وغادي نشوف اخر باراغراف باللي سيدي محمد فتح لا بواط ميرفي ديالو مره اخرى. ولا بواط ميرفي تفتحها شحال من مره في لوغومون ديالنا، تفتحها 3 المرات، وفي هذوك 3 المرات كاينين 3 الامتحانات. صافي. في الشابيتر بيان سور الشابيتر 12. دونك هادشي اللي عندنا في الشيما ناراتيف. اذا الحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا شويه التلخيص ونشوفوا داك التقسيم ديال لي سيزون اللي عندنا في لا بواط ميرفي، وعاد ندوزو ان شاء الله الامتحانات. ميرسي دو فوتر اتونسيون اي على بروشين. السلام عليكم ورحمه الله.